يا رفاقي إن عيد الفطر ميدان السلام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. فاذكروا الله كثيرا ثم كونوا في وئام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. عيدنا ضيف كريم وجهه بدر التمام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. فلتكونوا في صفاء هكذا شأن الكرام. الله أكبر الله أكبر لا إله